بريطانيا، ما نجحتلهاش 30 حلقة تاع رمضان، 7 ايام تاع رمضان، 50 مليون حط 50. شوفي هذا 200 مليون تاع ماكله حطتها لهم، كروزوها. هما موالفين غير بالمراقي، وموالفين غير بالحمص، وموالفين طوماطيس، موالفين بلوبيا ماشطو. نزلت لهم، عاطيتها غير الشيدار وعاطيتها ال camembert، les crevettes. قالوا لها سيري قودي. ماشي قالت عندي 30 حلقة تاع تسجيل تاع طبخ رمضاني حصه. جبت لهم اختي هما مسكينه جابوها كاش ما يدخلوا على ظهرها، هي عشات مدخله على ظهرهم. زعما ما نعرفوش البوراك حتى تنزلي انتي تورينا كيفاش نديرو البوراك في قناة تلفزيونية ب cheddar، ب fromage. قالت لك شكون نورا؟ حيوان جديد خرج في السيرك تاعنا، خاطرش على حديقة الحيوان بداو يقلوا منها الحيوانات اللي صفروه l'Algérie، اللي دا حيوان، اللي داوه والله اللي داوه السيرك القليعة، اللي نزلوها السيرك بوهدمة، اللي داوها السيرك سطيف. هيا السيرك خوا. هذه c'est un nouveau animal، حيوان جديد معانا، بصح راه داخل بجدارة. السيرك خوا. ما غاديش شيري نجبدو غير في الخير. شيري راهي دير في عملية التزاوج، قلعوها من السيرك، داوها من السيرك، راهي دير في عملية التزاوج عندها شهر.